السلام عليكم، شلونكم حبايبي الحلوين؟ شخباركم؟ طبعا يعني اليوم جايب لكم طريقة كلش حلوة لتحميل الفيديو من فيسبوك. طبعا هاي مشكلة يعاني من عندها الكل، بانه طبعا الفيسبوك ما يقدر يحمل الفيديو اللي يعجبه. اليوم جايب لكم طريقة بدون اي برنامج تحمل من فيسبوك الفيديو. على سبيل المثال نشوف لنا فيديو او على اليمن، نطب على المحفوظات، راح نشوف على سبيل المثال هذا المقطع، نشوف هذا الفيديو. شباب هذا الفيديو شغال، نريد نحفظ هذا الفيديو. شلون؟ ندوس هنا عرض المنشور الأصلي، هنا راح يطلع لنا المنشور الأصلي. ماشي، وين ندوس؟ ندوس هنا نسخ الرابط. من نسخ الرابط نطلع منه بعد ما نحتاج. هنا بالثواني شباب، هنا شباب نخلي الرابط لصق، نعطي، راح يطلع لنا الفيديو. نفتح الفيديو، كبره، بس نظل دايسين على الشاشة، بس تظل دايس على الشاشة، طلع لك حفظ الفيديو. طيب حفظ، اطلع منه، تم التنزيل. هسه نروح على الاستديو، نجي الفيديو هنا. شكرا للمتابعة، جربها ما راح تخسر شي. آسف على الإطالة، وطيق سوي like و subscribe واشترك بالقناة إذا كنت ما مشترك، ودعمونا حبايبي.